Salam alaikum, مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال l'exercice 3 اللي غنديرو فيه le développement et la factorisation en utilisant les identités remarquables. هنايا les identités كيعاونونا بزاف وكيسهلوا علينا في لو ديفلوبمون وحتى في لا فاكتوريزاسيون. هادشي اللي غنشوفو دابا. دونك خصنا نكونوا حافظين ديجا les identités remarquables اللي درت لكم في الدرس. Donc la question 1, développer et réduire les expressions suivantes. X on a x plus 3 tous à la puissance 2 égale. هنا ليدونتيتي غنعاود نكتب لي زيدونتيتي هنا باش نبقى خدام بهم. a plus b au carré égale à a au carré plus 2ab plus b au carré. ملي كنقولوا 2ab c'est 2 fois a fois b. a moins b au carré égale à a au carré moins 2ab. donc كما كنقول لكم دائما هنا راه كيكون الفرق غير هنا زائد وحده فيها موان. اما هنا راه بليس ولا تخوازيام اللي هي مختلفه على هادو a moins b فاكتور a plus b ايكال a au carré moins b au carré. الا كنت حافظ لي زيدونتيتي روماركابل مبقيتش كنحتاج داك الشيء اللي ديمونستراسيون اللي درت لكم انا في الفيديو تمشي تفرق هادي وتبقى دير الكلاسيك بحال كيما درنا في ليكزارسيس اللي قبل. ما غاديش ندير ديفلوبمون داك. هنا عندي x بلس 3 يعني كيهضروا على هادي ها هو الكادر ديالها. اشنو عندي a au carré x au carré يكفي انك هادو يكون عندك تكون عارفهم. x au carré plus 2 fois a fois b. هنا x هو a و b هي 3 plus 2 fois x fois 3 plus b au carré 3 à la puissance 2 égale. انا درت دابا لو ديفلوبمون غندير دابا لا سامبليفيكاسيون. x au carré plus 2 fois 3 les nombres بوحدهم 6 x plus 9 ماشي 6 راه ديما كنوصي عليها راه 3 على بويسونس 2 ماشي هي 3 فوا 2. وكون كان 3 على بويسونس 2 هي 3 فوا 2 راه ما غاديش كاع تكون لا بويسونس غيخليوها لي 3 فوا 2. كنردوا البال الله يرضي عليكم. ملي كنوصل هنا كنحبس. علاش؟ حيت هنا اكس او كاري هنا اكس وهنا ان نومبر بوحدو يعني ما غاديش يتجمعوا. La deuxième expression x moins 6 à la puissance 2 tous à la puissance 2. donc هادي ها الكادر ديالها. اشنو كنديرو a au carré x au carré moins 2 2 ما كتبدلش هي 2 fois x fois 6 plus ماشي موان هنا عندي plus 6 à la puissance 2 égale x au carré moins 2 fois 6 12x plus 36 ماشي 12 صافي. هنا كنحبس كنمشي ليكسبرسيون 3x moins 2. هنا كاين واحد البياج هنا فاكتور 3x plus 2 كاين اللي كيعرف ليدونتيتي روماركابل ياك حيت هادي شنو هو الكادر ديالها هي هادي ما فيهاش اس 2 ولكن كيكون وحده فيها مو وحده فيها بلس. هي 3x صغير هذا يكون بحال هذا وهذا يكون بحال هذا واحد فيه بلس وواحد فيه موان. ماشي مشكل الا سبق البلس هنا وهنا موان سي با غاف. دونك هنا شنو كنديرو a au carré moins b au carré باش تشوفوا كيفاش كيسهل علينا. ما باقيش نحتاج نضرب هذه في هذه وهذه في هذه وهذه. a au carré 3x au carré ولكن درت واحد ليغور هنا. شنو هو بزاف ديال الزينات كيكتبوها هكا ملي كنقولوا a شكون هو a هنايا؟ a هو 3x يعني a هو 3x. ملي كنقولوا a au carré وكتبت هكا شكون اللي كندير au carré هنايا؟ درت او كاري اكس هي اللي درتها او كاري. ما تخوا تعديت عليها ما حقرتها وما دخلتهاش مع او كاري يعني هنا غيخرج ليها خطا حيت ملي كنقولوا او كاري يعني خصني ندير لي بارونتيز وباش حيت ملي غندير لي بارونتيز غندير 3 او كاري وحتى اكس او كاري ماشي غير واحد فيهم اللي غندير حيت انا عندي لا ملتيبليكاسيون كل واحد فيهم او كاري 3 او كاري 9 x au carré غتبقى x au carré moins 4 وكنحبس هنا حيت ما عندي ما ندير لها مازال. La deuxième question factoriser les expressions suivantes. دونك هادو من بين لي كيسيون اللي كيكون في بروميير غادي شويه صعاب وحتى في دوزيام ولكن في تخوازيام خصك تكون ضابط. وانا ما كرهتش نضبطوهم من دابا لان هنايا باش نديرو لا فاكتوريزاسيون مثلا x au carré plus 6x plus 9 عندي 3 تيرم هنا. لا بروميير شوز اللي خصني نديرها شنو هي؟
نشوف واش كاين لو فاكتور كومان. ملي كيكون عندي لا فاكتوريزاسيون كنشوف واش كاين فاكتور كومان. كاين هنا اكس وكاين هنا اكس ما كاينش هنا، دونك ماشي فاكتور كومان. كاينه هنا 3 حيت نقدروا نفرقوا هذه، وكاينه هنا 3 ولكن ما كايناش هنا، اذا ما عندناش لو فاكتور كومان. ولكن مع ذلك خصنا نديروا لا فاكتوريزاسيون. شنو غادي نديروا؟ ليدونتيتي روماركابل جاي عندي كنعيط ليها، ولكن ملي كنبغي نعيط خصني واش نعيط لها هذه ولا هذه ولا هذه، حيت دابا كنرجع بالعكس. خاصني دابا هنا كنمشيو هكا ساهل، دابا خصنا نرجعوا من هنا لهنا. اشنو عندي 3 تيرم. غير بعدا واحد شوف واحد الحاجه هنا، هادي وهادي فيهم 3 تيرم. ها 1 2 3 1 2 3. هادي فيها غير 2 تيرم هنا، هادي باينه ملي كتخرج ليا. فين كنتلف بين هادي وهادي، حيت هادو كيتشابهوا باش كنفك بيناتهم في الوسط. واش هنا كاين بليس ولا موان؟ هنا عندي بليس، اذا غنحتاج هادي. دابا كيفاش غنوصل ليها بعدا؟ راه ماشي غنجي وتخرج ليا هادي ديالك، خصني نخرج بعدا هاد الشكل. هاد الجوج هادي خصها تخرج ليا الوسط، وهاد او كاري خص يكون عندي، و كاري هنا يكون عندي باش كيبدا يبان ليا الكادر ديال ليدونتيتي. هنا اكس او كاري ها هي كاينه ما عندي ما ندير لها. هنا شنو غندير باش نخرج الجوج؟ غاديش ما كنزيدش من عندي، داكشي اللي عندي خصني نخدم به. 6 شنو غندير فيها؟ غندير فيها 2 فوا 3 اكس. هادو لقيت هاد الجوج. دابا خصني او كاري يكون عندي هنا، ما غاديش نجي ندخل هنا او سيتنان، راه ما كنزيدوش كما كنقول لكم. ماشي نجيو نحطو سيتنان صافي ونبقى غادي وانا كندير يساوي. راه ما يمكنش ليا نقول 3 هي 3 والسيتنان وانا داير يساوي، راه ما كاينش هادشي. اذا شنو غادي ندير؟ هذيك 9 غندير فيها 3 او كاري. انا درت او كاري وفي نفس الوقت ما بدلتش لو ريزولتا، حيت 3 او كاري هي 9، يعني حيت 9 بدلتها ب 3 او كاري، بدلتها بواحد الحاجه بحالها. مزيان. دابا ولا عندي ا او كاري بليس 2 فوا ا فوا بي، ها ا ها بي ماشي مشكل اللي سبق فيهم، بليس بي او كاري اش كتساوي؟ ا بليس بي توس او كاري. اذا شكون هو ا؟ هو اكس. شكون هو بي؟ 3. هنا درت لا فاكتوريزاسيون، حيت اكس بليس 3 او كاري شنو هي؟ هي اكس بليس 3 فاكتور اكس بليس 3، وهذا هو لا فاكتوريزاسيون ملي كنديرها وسيتنا. دابا غنمشي للاخرى، اكس موان 6 اكس او كاري موان 8 اكس، اكس او كاري موان 8 اكس بليس 16. لا ميم شوز عاوتاني هنا، غير هنا شنو هو الفرق؟ هنا عندي هنا الموان، اذا غنخدم بهادي. اشنو غندير عاوتاني؟ غنخرج هنا 2 وهنا او كاري، اذا هادي اكس او كاري اشنا هي 8 هي 2 فوا 4 صافي. انا فرق 16 شنو هي؟ شنو هو لو نومبر اللي كدير او كاري كيعطيني 16؟ هو 4. انا قربت ليها دابا حيت هذا ماشي لا فاكتوريزاسيون، هذا كنزيدها من هادي باش نبين. ايكال اشنو غتعطيني هادي؟ اش كتعطيني؟ ا موان بي او كاري. شكون هو ا وشكون هو بي؟ ا هو اكس و بي هي 4، دونك نديرو اكس موان 4 توس او كاري. هنا درت لا فاكتوريزاسيون، نضبطو مزيان راه ما باقيش غتحصلوا في لا فاكتوريزاسيون لا في دوزيام اني ولا في تخوازيام اني كوليج، وغاولي داكشي ساهل عندكم. ابخي عندنا اكس او كاري موان 25. دابا هنا اكس او كاري موان 25 مختلفه على هذا. علاش؟ حيت عندي غير 2 تيرم، ما عنديش 3 تيرم بحال هنايا باش نطبقوا حنا من هاد الجوج. اذا هنا ما عندي فين نتلف، عندي 2 تيرم اوتوماتيكمون غنستعمل هادي. اشنو خاصني دابا؟ خاصني اكس او كاري ها هي ا او كاري موان بي او كاري. هنا خاصني او كاري، اذا شنو هو لو نومبر اللي كنديرو او كاري كيعطيني 25 هو 5، دونك موان 5 او كاري. مزيان. ملي كتولي عندي اكس او كاري موان 5 او كاري اش كندير؟ كطيح لي هادي. دابا غنرجع هكا، هي ا موان بي، اذا كتولي على هاد الشكل هذا. شكون هو ا وشكون هو بي؟ ا هو اكس، اذا كيكون هنا وكيكون هنا، حيت عندي هنا ا. شكون هو بي؟ هو 5، كندير هنا وكندير هنا حيت 5 كتكون هنا وهنا. اذا هكا
كنكون درت لا فاكتوريزاسيون حيت ما عنديش لي فاكتور كومون. اما ملي كيكون عندنا الفاكتور كومون راه كنعملو بلو فاكتور كومون. دونك نتمنى انكم استفدتوا من هادشي، وحتى اللي باقي عنده دي زيرو غيحاول يدير ليكزارسيس عاوتاني، ونتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.